بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي أنساتي سادتي مشاهدينا متابعينا في كل مكان، في كلاسيكو العالم وقمته الكبرى، في حرب النجوم وصراع الأبطال الغريمين الأزليين يجمعهما مكان واحد. لا يهم أين يكون، كل مكان في هذه الأرض مستعد لاحتضان هذه القمة. كلاسيكو التاريخ، كلاسيكو السياسة والثقافة والجغرافيا، كلاسيكو الذكريات الأليمة والديون القديمة، كلاسيكو الجنون والفنون والسحر العيون، كلاسيكو الأبعاد المختلفة والأحقاد المتجددة، كلاسيكو الأساطير، كلاسيكو الذهب، كلاسيكو الألقاب والمنصات، كلاسيكو العظماء في البرنابيو أو الكامب نو أو أي بقعة في هذه الدنيا، بأنه صبح جديد الآن وفجر بالنسبة لهذين الفريقين اللذان يبحثان عن إرسال رسالة تطمئن كل جماهير القطبين الكبيرين البارسا وريال مدريد. مشاهدين، كورتوا يبدأ في خط الظهر، كارفاخال، ميليتاو، ألابا وميندي، وينطلق الآن. نقول يبدأ ويريدون البداية، لكن الكرة العرضية تأتي، كانت عن طريق رودريغو. هل تريدون؟ بيرسل كرة في نص الملعب، فيها تمريرة إلى غوندوغان، عادت إلى ديونغ، فيها لمسة، انظر إلى بيدري. البارسا يحاول أن يقترب، فيها كرة عرضية تأتي، ليفا يرتقي، وصلت، تصويبة يا رب. الضربة الأولى، عن أي ودية تتكلمون؟ لا ود بينهم، العارضة كادت أن تكسر في الدقائق الأولى. كانت أجمل من هدف يا تشافي، يا لها من لقطة. ينظر إلى أعلى المدرجات، ملعب كبير، شوف الكرة، شوف التصويبة، شوف الوافد الجديد روميو، والتصويبة التي تأتي بادية بشكل سريع ومثير جدا. يقول لابورتا بكلام واضح قبل هذه المباراة، لكن نشوف الآن الكلام الواضح. فينيسيوس لو عدى صوب، قوية، تصطدم، يا لها من فرصة، يا لها إشارة القيادة. نعم، الكرة تصل في مكان إلى مندي يتقدم، عرضية رأسية، الكرة تسقط، الكرة تعود عن طريق فالفيردي، لكن كرة فالفيردي شلوتي والذي يتحدث عن الموسم ويتحدث عن الاستعداد. يا لها من كرة، هل كسرت العارضة؟ شوف التصويبة القوية، شوف الرقم 18، شوف التصويبة اللي كانت عن طريق روميو القادم من جيرونا، عادت إلى رودريب صوب، لكن الكرة إلى خارج الملعب. 7 دقائق فيها 3 فرص. أنشيلوتي رجل الدوريات الكبرى، المدرب الذي حقق الأبطال ربما أكثر. وهنا نشاهد بيلينغهام يحاول، تلاعب، مرر الدفاعات والأخطاء الفردية، وبعد ذلك إخراج الكرة. موضوع الميركاتو لم ينتهي بعد، وبالتالي يا عثمان عليك اليوم في هذا الكلاسيكو أن تطمئنهم. لكن انظر إلى بيلينغهام، تقدم، عرض، الكرة تعود إلى بيلي وقف، المحاولة مستمرة، الله، بيرسل الكرة إلى رودري، لكن طالت، لكن تحولت بعد ذلك إلى خارج الملعب. كانت أولا، ماذا عن هذه الكرة يا غوندوغان؟ الدفاع يتقدم، الكرة من ديمبلي أو غوندوغان، عرضية وصلت إلى بيدري، الله، تمريرة، تصويبة يا رب. هدف أول في الكلاسيكو، عثمان ديمبلي ما زال في البارسا، لم يرحل بعد، لم ينتقل بعد، لم يتفاوض بعد، ما زال في البارسا وفي البلاوغرانا. لكن الهدف من التمريرة يا بيدري. الكلاسيكو يبدأ، الأولى في العارضة، انظر كيف تشاهد، كيف يمرر، كيف يقرأ. غوندوغان يفاجئهم أولا، بيدري يقتلهم ثانيا، عثمان ديمبلي يقرر الاستمرار، هكذا وكأنه يوقع من جديد في الكلاسيكو. يبدأ القمة، لا ودية، الأمور هكذا. صفق يا تشافي، كنت تراهن علي، ولا شيء أجمل من رؤية رهانك يفوز،
1-0 عن طريق عثمان ديمبلي. لاعبين الكرة بترجع مرة أخرى في نص الملعب، فيها تمريرة محاولة لكن طالت، صارت مع فرانكي دي يونغ. شوف جوندوغان، انظر الآن إلى الكرة المرتدة، انظر إلى البرسا الذي يريد أن يضرب مرة أخرى. ليفا عدت، بالدي صواب لكن الكرة بتضيع. يا لها من لقطة. البرسا ماذا يريد؟ هل تريد أن تثر من الريال؟ ليس مطمئن، الأمور تختلف في الكلاسيكو، لكن حتى الآن فالفيردي بينزلها. فينيسيوس صواب لكن غير راية. فالفيردي أقصى اليسار، أقصى اليسار، عرضية بتعدي، ركلة جزاء، الكرة تصطدم. هل تريد أن تلعب دور الحارس؟ حكم المباراة لا يتأخر، الرد أيضا لا يتأخر. مدريد يقف مع جماهيره من جديد. يا بيلينغهام، يا بيلينغهام، تشافي يخبئ ابتسامة أم ماذا؟ انظر إلى أراوخو يشير إلى الفار، يقول لهم أعطونا الفار، أعطونا الفار. شوف كرة فالفيردي، شوف كرة فالفيردي، شوي شوية مخرج، خلينا نشوف، خلينا نشوف الكرة وين راحت. صادها بيده ولا ما صادها بيده؟ من اللي شوف هذه اللقطة. يا أراوخو، يا أراوخو، تقدم، لمسة يد. ماذا سيكون الآن من فينيسيوس؟ الآن الرقم 7، الرقم 7 سيتقدم، بيلعب للكرة، الله، عارضة بعارضة لكن البرسا ما زال متقدم. يا فينيسيوس، يا فينيسيوس، الرقم 7 كان لا يهدرها أبدا. الكرة إلى صافرة وخطأ. شوف فينيسيوس في الكلاسيكو يتقدم من علامة الجزاء. العارضة تقف إلى جانبك هنا في هذا الملعب هنا. وفي المرتين السابقتين فاز البارسا، واليوم ما زال يتقدم. يا فينيسيوس تحتج على ماذا يا فينيسيوس؟ شوف اللقطة الماضية، اللاعب الذي تقدم كثيرا في السنوات الماضية وأخرج تيني في تاريخه، وهو الذي صرح بعد فترته الأولى بأن عليك تدريب ريال مدريد. ثلاثية مع السيتيزنز في هذا الموسم. شوف اللقطة الماضية، جوندوغان والاشتراك مع تشواميني، واللاعب الذي كان كابتن مان سيتي في رفع كل البطولات. بعد ذلك إلى مندي، وصلت إلى فينيسيوس، حاول، الله على التغطية، وصلت إلى جوندوغان. جوندوغان بيرسل الكرة إلى بدري، راح عثمان، راح ديمبلي، لاعب على لاعب، يروح لكن يفضل التمرير. وصلت إلى بدري، الله، ديمبلي، الله. البارسا لم تكتمل لقطة الهدف الثاني. الآن بيرسل الكرة باتجاه ألابا، وصلت بعد ذلك أقصى اليسار، استلام من مندي، وقوف من مندي، الله، فالفيردي قوية، الكرة تعود مرة أخرى. استقروا على رودريغو، استقروا على هذا الرجل صاحب 23 سنة. رودريغو يتقدم، الله، يا رودري، يا رودري، شوف الكرة لكن تير شتيجن يحلق عاليا، يتصدى، لقطة وسنابة ما اكتملت يا رودري. هناك كأس ينتظرهم، لا كأس ينتظركم. لماذا كل هذا الضغط؟ الكرة تصل الآن، الاستلام الآن، التمرير الآن، العرضية تأتي، الرأسية لا تأتي لكن بتتحول إلى خارج الملعب، رمية تماس. يا للمباراة التي تشعر فيها بأنك محلق، بأنك واقف حتى وإن كنت لست كذلك، تشعرك بأنك تركض معهم، ومن يعجبه الركض لا يتعب أبدا. يا للقطة، أيكما أجمل. انظر إلى التصويبة، انظر إلى القفاز، الكرة بتتحول. العارضة أولا، مدريد أكثر الآن في الضغط، مدريد أكثر في الوصول. الكرة بالكعب من فينيسيوس إلى كامافينجا، أطول من اللازم. التغطية بعد ذلك تأتي ولكن هناك اندفاع، هناك اشتغال الآن مرة أخرى من جديد باتجاه حارس المرمى تير شتيجن بدوره بيرسل كرة عالية، صناعة من حارس المرمى لكن يقراها كورتوا. المتابعة تأتي لكن الجودة لم تأتي، الدقة، والكرة بتتحول الآن في الجهة اليسرى، يحاول فيها فينيسيوس، عرضية لكن الكرة أيضا بتدخل بالدوري بأكمله. يطلب من الجمهور هنا 80,000 يريدهم أن يحركوا مدريد مرة أخرى. بيلينغهام الصغير الذي يريد أن يلعب الدور الكبير. الكرة تعود الآن من جديد، تصطدم، تصوب، يا الله، المتابعة يا رب.